السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذ الكرام، كيف حالكم? How are you today? I hope you are fine. I hope your family is fine and everybody is fine. So for today's lesson بالنسبة لدرس اليوم it is about mixed tenses grammar، يعني الأزمنة بالنسبة لتلاميذ السنة الثانية بكالوريا، يعني في الامتحان الوطني in the national exam هناك سؤال there is a question in which they ask you، التي يسألونكم أو يطلبون منكم فيها أن تحولوا أو أن تصرفوا بعض من الأزمنة التي تكون يعني مختلطة في سؤال واحد. So الهدف, the objective of this lesson is to revise and to review all the tenses، وأن نراجع جميع الأزمنة، وأن نعرف كيف نتصرف أو كيف نتعامل مع مثل هذا السؤال. So for mixed tenses in English we have a lot of tenses and mainly يعني بشكل رئيسي عندنا the present, the past and the future. الحاضر the present, the past الماضي, the future المستقبل. We're going to start with a tense. سوف نبتدئ بزمن. The form of this tense، شكل هذا الزمن هو يعني نصرف الفعل في هذا الزمن مع the personal pronouns الضمائر he she it. هنا يكون الفعل نضيف له s or es or ies. وبالنسبة للضمائر الأخرى I, you, we, you, they فلا نصرف الفعل، نتركه كما هو in the infinitive. لكن الفعل في هذا الزمن سوف أذكر اسمه. I'm going to mention the name. We just add s, es and is for he, she, it. نضيف s, es and is في آخر الفعل in the endings لترمينيزون. مع he, she, it يتغير الفعل. So بالنسبة لي I, you, we, they فالفعل لا يتغير، نستعمل فقط الفعل the infinitive. بالنسبة ل verb to be في هذا الزمن نستعمل is, are. Is, are. مع الضمير I، is مع he, she, it، و are مع مع you, we, they. بالنسبة للنيجاتيف فورم بالنسبة لهذا الزمن نستعمل doesn't بالنسبة ل he, she, it، ونستعمل don't بالنسبة ل I, you, we, they زائد الفعل. ثم بالنسبة للسؤال مع he, she, it نستعمل does زائد السبجكت الفاعل زائد الفعل. ثم مع we, you, they نستعمل do زائد subject الفاعل زائد الفعل بالنسبة للسؤال for the question. So الاستعمال بالنسبة لاستعمال هذا الزمان نستعمله we use it for daily routine، الروتين اليومي، habits عادات، repeated actions يعني أفعال التي تتكرر repeated actions، and general truths يعني حقائق عامة. بالنسبة للعبارات for the expressions نجد هذا الزمن this tense we find it with the expression every زائد time زائد زمن، مثلا every Monday كل يوم اثنين، every weekend كل عطلة نهاية أسبوع إلى آخره. On Mondays عندنا عبارة on زائد days of the week أيام الأسبوع with s on Mondays, on Tuesdays, on Fridays زائد adverbs of frequency مثل بحالش مثل usually the expression usually عادة، sometimes بعض الأحيان، often, never, etc. So adverbs of frequency. عندما نرى هذه العبارات فلا بد أن نستعمل the simple present الذي هو اسم هذا الزمن often, rarely. So الزمن المذكور the tense that we were talking about here is the simple present الحاضر البسيط. الحاضر البسيط نستعمله للعادات وللأشياء الأفعال التي تكرر
وللحقائق العامة وللديلي روتين يعني الروتين اليومي. العبارات هي every, on Mondays, usually, sometimes, often, rarely, etc. often يعني تعني في غالب الأحيان، rarely قليلا يعني في ليس في غالب الأحيان. okay so rarely هنا نعني بها نادرا. ثم هناك adverbs of frequency أخرى بالنسبة ل the present simple. سوف نمر إلى تمرين لكي نفهم جيدا to understand very well the present simple الحاضر البسيط. عندنا الجملة الأولى the first sentence. Maria sometimes to read. مثلا في الامتحان ممكن أن يعطوكم مثل هذه الجملة Maria sometimes to read Spanish novels. so الذي أركز عليه أولا هو هذا العبارات. هنا عندنا sometimes يعني بعض المرات، وهذه عبارة كما قلنا adverb of frequency تستعمل مع فقط the present simple. نقول هنا Mary sometimes، ثم نقوم بتصريف الفعل. إذا كان عندنا هنا he she it فنستعمل s كما قلنا مسبقا. وبالنسبة ل s هناك ملاحظة there is a remark بالنسبة ل es and es نستعملها مع الأفعال التي تنتهي ب sh like the verb wash، ch like the verb مثل فعل watch ch، x like what like the verb to mix to fix، o مثل ماذا مثل the verb to go، and s like what like the verb to dress ارتدى الملابس to dress، like the verb to guess. عندما ينتهي الفعل بواحد من هذه الحروف one of these letters ويكون هذا الفعل مع he she it نضيف es. if you have the verb vowel plus y like the verb to study like the verb to carry هنا نضيف es وسوف يأتي لدينا مثال. So for the exercise number 1 Maria sometimes reads Spanish. لماذا أضفنا s هنا؟ لأن عندنا Maria she Maria sometimes. ولماذا استعملنا the present simple؟ لأن عندنا عبارة sometimes. بالنسبة للمثال الثاني for the second example David wash the family car on Sundays. هنا ما هو الزمن الذي يجب أن نستعمله؟ يجب أن ندقق في الجملة وأن نلاحظ الجملة وأن نركز. on Sundays هذه عبارة on زائد يوم من الأيام زائد s on Sundays on Wednesdays on Fridays on Saturdays whatever. هنا عندما نرى هذه العبارة نستعمل the present simple. ثم أعود إلى القاعدة. هنا عندنا wash David he مع he she it نستعمل s es or is. هنا نستعمل es لماذا؟ لأن الفعل انتهى ب sh. Next example the teacher wear a suit and tie every meeting. okay هنا عندنا الأستاذ يرتدي يعني بدلة ويعني رابطة عنق every meeting في كل لقاء every meeting في كل لقاء every meeting في كل اجتماع. عندنا هنا every قلنا عبارة every يعني كل اجتماع كل لحظة كل. ثم عندنا هنا يعني the expression every قلنا. هنا نستعمل we use the present simple. لماذا؟ why we use the present simple؟ عندنا عبارة every. okay بالنسبة ل the teacher نقول he or she. مع he she نستعمل s or is. هنا لماذا استعملنا s؟ لأن ليس عندنا استثناء بالنسبة ل es or ies. إذا كانت القاعدة عامة مع he she it نستعمل s. وإذا كانت الاستثناءات التي تحدثنا عنها من قبل that we talked about already here we use es or ies. My children to be usually sick in autumn. هنا in autumn في فصل الخريف in summer في فصل الصيف يعني كل فصل صيف كل فصل خريف in plus season زائد يعني فصل من الفصول. in summer in April in March in May etc. in plus time هنا نستعمله plus season هنا نستعمله the present simple يعني كل ممكن أن نقول هنا every autumn. my children are usually sick in autumn. ثم عندنا هنا عبارة أخرى usually يعني عادة.
So هذا يسمى Adverb of Frequency. So لابد أن نستعمل هنا the present simple. So الجواب the answer. My children plural they are the verb to be in the present. With they we use are. مع they نستعمل are. هنا عندنا بالنسبة للمثال الأخير Jackie go to the gym every week. هنا عندنا سؤال. We have a question. So بالنسبة للسؤال قلنا عندنا the subject and the verb. الفعل لا يصرف في السؤال ولا يصرف في النيجاتيف فورم بالنسبة لل present simple الحاضر البسيط. So هنا نستعمل does لماذا؟ لأن عندنا he Jackie. Does he go? Does so نستعمل the auxiliary. هذا the auxiliary نستعمله هنا قبل الفاعل before the subject. So does Jackie go to the gym every week? ما الذي دفعنا إلى استعمال the present simple هنا؟ عبارة every يعني كل أسبوع every week. وبهذا نكون قد انتهينا من زمن الحاضر البسيط the present simple. So يجب أن ننتبه إلى العبارات عند الامتحان لأن الأزمنة تكون مختلطة، فهنا ننتبه لهذه العبارات every on Sundays والعبارات الأخرى التي تحدثنا عنها من قبل. So for the next tense بالنسبة للزمن الموالي هو the present continuous الحاضر المستمر. So متى نستعمل هذا الحاضر المستمر؟ بالنسبة the form الشكل عندنا the verb to be in the present. الفعل كان في الحاضر present simple is or are زائد الفعل زائد ing. الاستعمال the use نستعمله we use it for actions happening now يعني الأفعال التي تحصل الآن now at the moment of speaking يعني في لحظة الكلام الآن أنا ماذا أفعل. Okay. العبارات expressions are now maintenant الآن at the moment الآن still لا زال look listen يعني أفعال look عندما أقول لك انظر فأنا أتحدث عن الآن listen استمع فأنا أتحدث عن الآن. Okay. وعبارات أخرى and other expressions. بالنسبة للتمرين put the following verbs in the correct tense. Of course here we're going to use the present continuous. So عندنا هنا now هذه العبارة عند الامتحان إذا رأيت هذه العبارة بدون تفكير استعمل the present continuous الذي يتكون من verb to be in the present simple فعل كان في الماضي في الحاضر عفوا البسيط plus verb زائد الفعل plus ing. So it is raining heavily outside تمطر بشكل كبير أو بثقل outside يعني في الخارج. So لماذا لم نقل it rains يعني استعمل الحاضر البسيط the present simple لأن عندنا هنا لحظة الكلام الآن now. So هذا العبارة جعلتني أستعمل the present continuous it is raining. لماذا استعملنا is ولم نستعمل are؟ لأن مع it نستعمل is it is raining. بالنسبة للمثال الثاني the second example she not speak French at the moment. عندنا عبارة at the moment the expression at the moment we have here the expression at the moment. So بدون تردد استعمل the present continuous. وهنا عندي not عندما يعطوني في الامتحان not يجب أن استعمل النفي the negative form. So she is not or she isn't speaking عندنا is plus not plus verb plus ing. لماذا استعملنا not؟ لأنها هنا عندنا في مع الفعل يجب أن نستعملها. So لماذا استعملنا the present continuous؟ لأن عندنا at the moment الآن هي لا تتكلم الفرنسية. Number 3 many people still عندنا عبارة still لا زالوا fight يصارعون يحاربون against ضد الفقر poverty in Africa في إفريقيا. So many people هنا عندنا الجمع كثير من الناس لذلك نستعمل are we use are زائد العبارة still نكتبها هنا بين الverb to be وبين الفعل الرئيسي. So many people are still fighting لا زالوا يحاربون. Okay. There is continuity هناك استمرارية. Are still fighting against poverty in Africa. هنا عندما يكون لدينا استمرارية في الزمن present continuous نستعمل كذلك present continuous مع عبارة still. So many people are still fighting against لا زالوا يحاربون هناك استمرارية against poverty in Africa. Mark's children play video games at the moment. هنا
كذلك عندنا عبارة at the moment, the expression at the moment. So we have to use يجب أن نستعمل the present continuous الحاضر المستمر. Mark's children are. لماذا استعملنا are؟ لأن عندنا children are play the verb زائد ing are playing video games. وما هي العبارة التي دفعتنا استعمال the present continuous؟ هي عبارة at the moment. So عند الامتحان at the day of the exam يجب أن أركز. I have to focus on the expressions. يجب أن أركز على العبارات. Number 5, Sandra to do. We have the verb to do and Sandra her homework now. هنا عندنا عبارة now فيجب أن نستعمل the present continuous. بالنسبة للسؤال نبتدئ بفعل كان the verb to be ثم subject الفاعل ثم the verb plus ing زائد ing. So is Sandra doing? So نقول Sandra is doing her homework بالنسبة للأفirmative form الجملة الإيجابية. لكن بالنسبة للسؤال يجب أن نعكس الفعل مع الفاعل. Is Sandra doing her homework? Is Murad doing his homework, etc. So لماذا استعملنا the present continuous؟ لأن عندنا عبارة now. For the next tense بالنسبة ل next tense يعني الزمن المقبل it is in which هو الزمن الذي يكون في شكله in its form we have or has plus past participle. هذا بالنسبة للشكل. ثم بالنسبة للاستعمال for the use we use it for actions بالنسبة لأفعال which started in the past بدأت في الماضي and continued up to the present واستمرت إلى الحاضر. بدأت في الماضي واستمرت إلى الحاضر. والشكل يكون بالنسبة للفعل have or has زائد الفعل نصرفه the past participle. ونحن نعلم أن the past participle هو عندما نضيف the ed or ied إلى الفعل أو الذي يوجد عندنا بالنسبة لقائمة الأفعال الغير التي ليس لديها قاعدة تكون في القائمة في الخانة الثالثة. This is what we call هذا ما نسميه the past participle. بالنسبة للعبارات التي نستعملها في هذا الزمن expressions we have just, already, yet, for, since, so far, recently, ever, etc. Okay? هذا الزمن هو the present perfect simple الحاضر الممتاز البسيط. الحاضر البسيط الممتاز. شكله in the form we have or has plus past participle زائد بالنسبة للعبارات just, already, yet, for, since, so far, recently, ever. For and since يجب أن يعقبهما أن يتبعهما زمن. For زائد time, since زائد time زائد زمن. Okay? We have an exercise. عندنا مثال بالنسبة ل mixed tenses. For this tense, sorry, for the present perfect simple. المثال الأول, the first example. Okay? He just phoned Sabrina. She is in Chicago now. So here we have just عبارة للتو. عندما قلنا نرى هذه الexpressions هذه العبارات فنستعمل the present perfect simple. So المثال الأول, the first example, he just phoned Sabrina. She is in Chicago now. So عندنا عبارة just فهذه العبارة تأتي ما بين the auxiliary have, has and والفعل. Okay? هنا عندنا the past participle وهنا عندنا has. لماذا استعملنا has ولم نستعمل have؟ لأن عندنا he ومع he شئت نستعمل has. We use has. So he has just phoned Sabrina. عندما نرى هذه العبارة just فلا بد أن نستعمل the present perfect. Of course طبيعة الحال هذه العبارة this expression we use it also نستعمله كذلك مع the past perfect الذي يكون فيه الشكل the form had بس past participle. لكن past perfect يجب أن يكون مع فعل آخر في الماضي البسيط in the simple past وسوف نتطرق إلى ذلك. We're going to see that in a moment بعد قليل. So he has just phoned Sabrina. She is in Chicago now. So ما هي العبارة؟ هي just. هنا عندنا عبارة recently مؤخرا. So فعندما نرى هذه العبارة نستعمل the present perfect. I have recently bought. نستعمل هذه العبارة مثل just نستعملها ما بين have, has and the past participle. So the past participle of the verb buy فعل buy هو bought.
So I have recently bought a laptop to Louis. إذا رأيت هذه العبارة فبدون تفكير أستعمل the present perfect have or has plus past participle. Next example. The maid not cook. We have the verb cook and we have the negative form هنا. عندنا النفي. بالنسبة للنفي هو سهل جدا. نستعمل hasn't or haven't. Hasn't or haven't. زائد the past participle. So the maid not cook dinner yet. يعني العاملة أو الشغالة لم تطبخ العشاء بعد. هنا عندنا yet not yet يعني ليس بعد yet. فعندما نرى عبارة yet لابد أن نستعمل the present perfect has plus past participle. هنا استعملنا النفي the negative form لأنها مع الفعل هنا. Okay. يعني طلبوا منا ذلك. Number 4. She drive the verb to drive يعني يقود السيارة أو تقود السيارة. This car هذه السيارة for لمدة for تعني لمدة 2 hours لمدة ساعتين. فعندما نرى عبارة for زائد زمن معين هنا for 2 hours ساعتين لمدة ساعتين وهي تقود السيارة فهنا نستعمل the present perfect. has لماذا استعملنا has؟ لأن عندنا هنا she he she it has driven the past participle of drive هو driven. okay has have plus past participle والعبارة هي for. بالنسبة للمثال الموالي the fifth example عندنا the verb to be he to be in prison هو يعني كان في السجن since منذ 2003 منذ سنة 2003. So here he has been. لماذا استعملنا the present perfect؟ لأن عندنا عبارة since منذ. فهنا ماذا قلنا عن the present perfect؟ What did we say about the present perfect? Simple for the use. بالنسبة للاستعمال نستعمله بالنسبة لفعل قد بدأ في الماضي ولا زالت لديه نتيجة في الحاضر. هنا ما هو الفعل الذي بدأ في الماضي؟ He has been in prison. هو دخل إلى السجن منذ 2003 ولا زال في السجن. He is still in prison. Okay. So he has been in prison هو في السجن منذ 2003. So عبارة since دفعتنا إلى نستعمل the present perfect simple. بالنسبة للمثال الموالي for the next example you ever read. عندنا عبارة ever. فعندما نرى هذه العبارة ever لابد أن نستعملها. هي نستعملها فقط مع السؤال. We use it with the question. فقط مع السؤال. So هنا قلنا you have heard. بالنسبة للسؤال نبتدئ ب have or has زائد subject زائد الفعل. have you ثم ever تكون قبل الفعل تكون مع الفعل يعني قبله. So have you ever heard Hemingway's novels? Okay. لماذا استعملنا have you heard؟ لماذا استعملنا the present perfect؟ لأن عندنا عبارة ever وكما قلت مسبقا هذه العبارات yet for since ever recently just نستعملها كذلك مع past perfect الذي سيأتينا الزمن الذي سيأتينا. لكن متى نستعمل the present perfect؟ عندما تكون يعني الفعل يكون وحده. أما إذا كان الفعل مع فعل آخر كان يعني فعلان في الماضي فيجب أن نستعمل the past perfect وسوف نأتي إلى ذلك. Okay. So هذا بالنسبة ل the present perfect simple. الآن نمر now we go to the present perfect continuous يعني الزمن البسيط الممتاز المستمر. هذا سهل جدا. عندنا نستعمل دائما has been or have been زائد فعل زائد ing. هنا يدل الفعل على الاستمرارية. he has been playing نقول he has played وبالنسبة للاستمرارية نقول he has been playing. هنا نستعمل دائما has been or have been زائد الفعل زائد ing. مثال ثاني she has been cooking هي كانت يعني تطبخ. هناك استمرارية في الماضي she has been cooking نقول she has cooked. وبالنسبة للcontinuous form الاستمرارية نقول she has been cooking. دائما have been has been زائد الفعل زائد ing. بالنسبة للزمن الموالي في هذا الزمن عندنا الأفعال نضيف إليها ed. هذه القاعدة العامة or d or ied. وبالنسبة ل irregular verbs فهناك قائمة the list في الخانة الثانية in the second column في الخانة الثانية من القائمة in the list.
بالنسبة لهذا الزمن the verb to be نصرفه نقول was بالنسبة ل he she it، ونستعمل were بالنسبة ل I you we they. was نستعمل معها he she it. بالنسبة لهذا الزمن in the negative form بالنسبة للنفي نستعمل didn't زائد الفعل لا نصرفه، didn't زائد the infinitive، didn't زائد الفعل. بالنسبة لهذا الزمن في السؤال نستعمل did زائد الفاعل زائد الفعل، لا نصرف الفعل بطبيعة الحال. مثال هنا did he sleep. بالنسبة للاستعمال نستعمله for actions أفعال that happened التي وقعت at a specific time في وقت محدد in the past في الماضي. العبارات expressions we have last زائد زمن last week الأسبوع الماضي، last day اليوم الماضي، last year السنة الماضية، yesterday الأمس، ago يعني مضت. نستعمل هنا زمن زائد بعده نستعمل ago. For example 2 days ago يعني يومين مضت، 2 hours ago أو 3 hours ago 3 ساعات مضت etc. In 2011 in زائد وقت في الماضي، in زائد سنة في الماضي in 2011. The other day ذلك اليوم. Okay, so هذا الزمن this is the simple past الماضي البسيط. الماضي البسيط نستعمل ed or ied for the verbs. بالنسبة ل irregular verbs هناك قائمة the list في الخانة الثانية in the second column. بالنسبة للنيجاتيف فورم نستعمل didn't زائد verb. بالنسبة للسؤال نستعمل did زائد subject فاعل زائد verb. بالنسبة للعبارات last, yesterday, ago, in 2011, 2010 etc. and the other day etc. بالنسبة للتمرين for the exercise we have here the first example. Mike's parents arrived yesterday at 6 o'clock. So ما الذي دفعنا إلى استعمال the past simple الماضي البسيط هو عبارة yesterday. So هنا عندنا specific time and exact time وقت محدد. عندما يكون لدينا وقت محدد وهذه العبارة yesterday لا أتردد وأستعمل the past simple. هنا عندنا الverb regular فنستعمل d نضيف d arrived. Okay. بالنسبة للمثال الثاني the second example my little brother أخي الصغير see a nightmare كابوس رأى كابوس last night الليلة الماضية. So ما الذي دفعنا إلى استعمال the past simple هنا عبارة last night. فيجب يوم الامتحان the day of the exam يجب أن ننتبه we have to pay attention to these expressions. يجب أن ننتبه لهذه العبارات last night الليلة الماضية. So هنا نستعمل we use the simple past. بالنسبة للverb see لا نقول seed with the وإنما هو يوجد في القائمة it is an irregular verb. فهنا بالنسبة لسي نقول so. ومن واجب التلاميذ أن يتذكروا جيدا الأفعال التي تكون irregular يعني ليست لديها قاعدة التي تكون في القائمة the verbs that are in the list. هذا العمل يجب أن يقوم به التلاميذ هو تذكر هذه الأفعال. So بالنسبة المثال الثالث for the third example we have Alfred and Dave were in the pool 2 hours ago. ما الذي دفعنا إلى استعمال الماضي هنا the expression ago. Okay. يعني Dave and Alfred and Dave the simple past ماضي the verb to be كان هو were and was. لماذا استعملنا were؟ لأن عندنا الجمع Dave and Alfred they were in the pool في المسبح 2 hours ago يعني ساعتين مضت من الزمن ago. So عبارة ago عندما أرى هذه العبارة استعمل the simple past. I use the simple past without hesitation بدون تردد. The fourth example we not to like the verb to like وعندنا هنا negative form. So we not like the party لم تعجبنا الحفلة last weekend نهاية الأسبوع الماضية last weekend. So لماذا استعملنا the simple past هنا؟ لماذا لم نقول don't like the present simple we don't like. ولماذا قلنا we didn't like؟ لأن عندنا last weekend. بالنسبة للنفي the negative form كما قلنا مسبقا the simple past نستعمل didn't زائد الفعل لا يصرف we don't conjugate the verb. So we didn't like the party last weekend. هنا عبارة last. The fifth example Nancy go shopping last night الليلة الماضية. عندنا هنا عبارة last night فيجب أن نستعمل simple past. بالنسبة للسؤال قلنا for the question we start نبتدئ ب did زائد الفاعل the subject زائد الفعل لا يصرف we don't conjugate the verb. So did Nancy did
Nancy go shopping. هل تسوقت نانسي الليلة الماضية last night. This is the simple past. بالنسبة للزمن الماضي بالنسبة للزمن الموالي the next tense it is a tense هو زمن يكون في شكل the form was or were, the verb to be in the past فعل كان في الماضي was or were زائد الفعل زائد ing. بالنسبة للاستعمال متى نستعمل هذا الزمن؟ for actions which were in progress in the past. بالنسبة لأفعال التي كانت في تطور or in continuity في استمرار في الماضي. بالنسبة للعبارات we use when or while plus long action يعني يجب أن يكون الفعل طويل long action in the past. And this tense is called هذا الزمن يسمى past continuous. past continuous هو فعل يعني حصل في الماضي يعني وكان مستمرا. قد رأينا من قبل we have seen the present continuous الذي هو الحدث مستمر الآن أو وقع الآن. يعني هنا الحدث قد وقع في الزمن الماضي وكان مستمرا. It was in progress كان في تطور في استمراري. Okay. So عندنا تمرين we have an example or we have an exercise. The first one Barbara to do أنجزت واجبها المنزلي her homework yesterday الأمس when I came in عندما جئت. وهنا عندنا two actions هنا. عندما أتيت قبل ذلك يعني عندما أتيت باربرا was doing her homework كانت تنجز. هنا استمرارية في الماضي. نقول بالفرنسية elle était en train de faire ses devoirs. So كانت تفعل كان هناك استمرارية كانت تنجز واجبها المنزلي yesterday when I came in عندما أتيت. فهذه المسألة هذا الفعل هذا أتيت قطع إنجازها للواجب. So Barbara was doing her homework yesterday when I came in. So هنا عندنا was في الماضي زائد verb زائد ing. while عندما نرى هذه العبارة while بدون تردد نستعمل the past continuous. while I was writing عندما كنت أكتب ليس عندما أكتب الآن. هذا الزمن يسمى the present continuous. هذا the past continuous. while I was writing عندما كنت أكتب last time في الزمن الماضي. Mary was watching TV. Mary في نفس الوقت كانت تشاهد التلفاز. She was watching TV. Number 3 I saw my teacher رأيت أستاذي yesterday الأمس the simple past. while عندما I was waiting كنت أنتظر for the bus كنت أنتظر الحافلة. Okay. So هنا عندنا كذلك the past continuous. past continuous هو فعل حدث في الماضي وكان مستمرا ونستعمله فقط مع الأفعال التي تحتمل الاستمرارية وطول المدة. مثلا كنت أنتظر. الانتظار عملية تحتاج إلى وقت لذلك استعملنا the past continuous هنا في الماضي. So when Sandra arrived home yesterday عندما جاءت ساندرا إلى المنزل her father wasn't cooking lunch لم يكن يطبخ الغداء. So wasn't cooking lunch هنا عندنا the past continuous هنا عند استمرارية. عملية الطبخ تحتاج إلى استمرارية. بالنسبة للمثال الأخير the last example عندنا سؤال we have a question. Your brother play the game يعني كان يلعب اللعبة when the computer crashed down عندما يعني تعطل الحاسوب. So was your brother قلنا بالنسبة للpositive form الجملة الإيجابية نقول your brother was. وبالنسبة للجملة بالنسبة للسؤال for the question نقول was or were. هنا عندنا was نبتدئ ب was or were زائد الفاعل زائد الفعل زائد ing. Was your brother playing the game when the computer crashed down? The past continuous. بالنسبة للزمن الموالي هذا الزمن عندنا had plus past participle نستعمله عندما يكون لدينا two actions. When we have two actions in the past يجب أن يكون هناك فاعلين أو فعلان الفعل الأول والثاني في الماضي يعني حدثان وقعا في الماضي two events. The first action الفعل الأول ليس في ترتيب الجملة ولكن في الزمن. The first action in time
يجب أن تكون في past perfect، وهذا الزمن يسمى past perfect. had plus past participle. بالنسبة لل second action يجب أن يكون الفعل في the simple past في الزمن الماضي البسيط، زمن الماضي البسيط. The use بالنسبة للاستعمال نستعمل past perfect for an action which happened التي وقعت before the other one قبل الأخرى. قبل الأخرى يعني الفعل الذي يكون في ال past perfect في الماضي الممتاز يكون هو الأول في الزمن، هو الذي يسبق في الزمن. an action which happened التي وقعت قبل فعل آخر أو قبل حدث آخر in the past. الحدث الثاني the second action، الفعل الثاني يكون في الماضي البسيط in the simple past. بالنسبة للعبارات عندنا before, after, already, when, never, as soon as, until, etc. the past perfect. بالنسبة للتمرين for the exercise we have the first example. Before Randa take the test exam yesterday she memorized irregular verbs. يعني قبل رندا أن يعني تأخذ الامتحان okay yesterday بالأمس هي تذكرت irregular verbs أو حفظت irregular verbs عن ظهر قلب irregular verbs الأفعال التي ليس لديها قاعدة irregular verbs. so عندنا هنا عبارة before. عندما يكون لدينا حدثان في الماضي واحد يسبق الآخر، الحدث الذي سبق هنا هو memorize يعني حفظت أولا عن ظهر قلب الأفعال ثم يعني اجتازت أو يعني أخذت الامتحان. okay so ما هو الحدث الأول؟ هو حدث حدث حفظ الأفعال. so before Randa took the test قبل أن تجتاز الامتحان بالأمس she had memorized. إذا الفعل الأول يكون في past perfect had. زائد عندنا هنا عبارة before تكون دائما مع simple past take took. عبارة before تكون دائما مع simple past طبيعة الحال إذا جاءت في البداية يعني في بداية الجملة. okay before Randa took the test exam قبل الامتحان بالأمس she had memorized. إذا الفعل الأول هو هذا. هنا قلنا الفعل الأول ليس في ترتيب الجملة، هنا جاء هو الثاني the past perfect لكن في الزمن حفظت ثم اجتازت الامتحان. so she had memorized irregular verbs. the second example المثال الثاني عندنا هنا عبارة after. عندما أرى عبارة after ويكون لدي حدثان في الماضي two actions in the past مع عبارة after أستعمل past perfect had plus past participle. so after she had done the verb to do the past participle of verb to do is done. قلنا عندنا had زائد past participle. after she had done her homework last night so الحدثان وقعا في الزمن الماضي في الليلة الماضية لكن واحد سبق الآخر. الذي سبق هو هذا she had done her homework last night. after بعدما أنجزت واجبها المنزلي ماذا فعلت بعد ذلك؟ she went to bed ذهبت إلى السرير ذهبت للنوم. okay so هنا go in the past simple we say نقول went في الماضي البسيط. المثال الثالث the third example when I arrived home yesterday the film already started. يعني عندما جئت إلى المنزل بالأمس الفيلم already يعني تعني مسبقا بدأ مسبقا. ما هو الحدث الأول؟ الزمن هو واحد we have one time which is yesterday هو الأمس لكن بالأمس وقع حادثان أو حدثان عفوا sorry two actions. الأول هو هذا she had already started the film had already started الفيلم بدأ مسبقا وبعد ذلك ماذا وقع؟ when I arrived عندما أتيت. فما هو الحدث الأول؟ أن الفيلم بدأ ثم بعده أتيت. عندما أتيت إلى المنزل بالأمس الفيلم كان قد بدأ مسبقا. إذا الحدث الأول the first event is had already started. already نضعها بين had و started. وقلنا مسبقا بأن عبارة already مسبقا نستعملها كذلك مع the present perfect have or has plus past participle. لكن هنا عندنا حدثين. عندما يكون لدينا حدثان فيجب أن نستعمل had plus past participle وليس present perfect. يجب أن نستعمل past perfect. المثال الموالي the next example last time الزمن الماضي. هنا عندنا زمن واحد last time
وقع حدثان two actions. I felt stressed شعرت بالضغط because لأن I had never taken the IELTS test before لأنني لم أجتاز امتحان IELTS. هو نوع من أنواع الامتحانات التي يجتازها التلاميذ أو الطلبة إذا أرادوا متابعة دراستهم بالخارج، وهذا IELTS فهو مطلوب بالنسبة للدول البريطانية. أما بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية في United States يطلبون the TOEFL. So هنا ما هو الحدث الأول؟ السبب، دائما السبب يكون هو الأول because عندنا مجموعة أدلة هنا a lot of proofs. الدليل الأول the first proof عندنا because السبب، ودائما نعلم أن السبب يكون هو الأول في الزمن أقول وليس في ترتيب الجملة. So وعندنا دليل ثاني عبارة never التي نستعملها مع the past perfect. وعندنا الدليل الثالث عبارة before عندما تكون في آخر الجملة. قلت إذا كانت في بداية الجملة أو وسطها فهنا نستعمل the past simple، لكن إذا كانت في نهاية الجملة فلا بد أن نستعمل the past perfect. We have to use the past perfect. هنا ملاحظة قد يعني نقوم بعكس الجملتين. قد نقول مثلا في رقم 1 in number 1 she had memorized irregular verbs فاصلة كما لا نستعمل فاصلة she had memorized irregular verbs before، أو نقول Randa had memorized irregular verbs before she took the exam. ممكن أن نعكس الجملتين، لكن إذا عكسنا الجملتين لا نستعمل الفاصلة. So after نفس الشيء نقول هنا مثلا she went to bed after، نستعمل هذه الجملة الأولى. فترتيب الجمل ليس بمهم، لكن المهم هو الترتيب في الزمن، ما هو الحدث الذي وقع أولا. So here last time الزمن الماضي I felt stressed شعرت بالضغط. لماذا؟ Because I had never taken لأنني لم أجتز من قبل أبدا never أبدا the IELTS test من قبل before. okay هذا بالنسبة لي the past perfect هذا الزمن. For the next example لدينا مثال آخر Johnny get the job after he graduate بعدما تخرج. Johnny يعني حصل على العمل بعدما تخرج. هنا عندنا عبارة after نستعملها كذلك مثل because نستعملها كذلك مع the past perfect. So Johnny got the job حصل على العمل بعدما. إذا هنا العبارة أو الحدث الأول هو هذا بعدما تخرج. إذا التخرج هو الأول وبعده حصل على العمل. Johnny got the job حصل على العمل بعدما تخرج. So بعدما تخرج هي الحدث الأول. After he had graduated from Oxford University Johnny got the job. ممكن أن نعكس الجملتين ونقول we say after Johnny had graduated from Oxford University كما فاصلة he got the job حصل على العمل. إذا هنا يجب أن ننتبه بالنسبة حتى للعبارات expressions that we use التي نستعمل مع the past simple. بالنسبة لحدثين في الماضي إذا أعطونا حدثين في الماضي before and when نستعملها مع the simple past. When I arrived simple past. Before Randa took the simple past. Before قلنا عندما تكون في البداية أو في وسط الجملة. إذا كانت في نهاية الجملة لا نستعمل the past perfect simple. Okay, the past perfect الماضي الممتاز. So هنا أتذكر هاتين العبارتين before and when and after و because وعبارات أخرى like never already just نستعملها مع the past perfect. بالنسبة للزمن المقبل the next tense it is in the form في شكله عندنا will زائد الفعل. will زائد الفعل لا يصرف infinitive. وبالنسبة للاستعمال نستعمله بالنسبة لactions أفعال التي سوف تحدث which will occur سوف تحدث in the future في المستقبل. بالنسبة للعبارات نجد next week next year next المقبل tomorrow غدا soon قريبا later بعد ذلك in زائد سنة يجب أن تكون في المستقبل. سنة ليس قبل السنة التي فيها نحن وليس السنة التي فيها نحن إنما سنة بعد السنة التي فيها نحن like here in 2026. يعني هنا يتضح أن الزمن الذي نتحدث عنه هو the future simple or the simple future المستقبل البسيط. هذه هي العبارات ونستعمل will زائد verb.
بالنسبة للتمارين for the exercises في الامتحان قلت يجب أن نركز we have to focus on the expressions على العبارات. I will travel around the world next summer. لماذا استعملنا will زائد verb هنا؟ لأن عندنا عبارة next المقبل summer الصيف المقبل next summer holiday عطلة الصيف المقبل. المثال الثاني the second example the boss not meet عندنا هنا the negative form وبالنسبة للنيجاتيف form نستعمل will not or won't زائد الفعل لا يصرف. لماذا استعملنا هنا ال future simple؟ لأن عندنا عبارة tomorrow غدا فعندما أرى هذه العبارة بدون تردد أستعمل the future simple المستقبل البسيط. the boss المدير will not meet or won't meet you سوف لن يلتقيك غدا he is busy هو مشغول. number 3 Alberto marry Helen next month. so لماذا استعملنا will زائد فعل future simple will marry the verb is marry Helen سوف يتزوج marry next month الشهر المقبل لأن عندنا عبارة next فعندما أرى هذه العبارات when I see these expressions I use the future simple نستعمل المستقبل البسيط. هنا كذلك مثال آخر another example عندنا next January يعني شهر يناير المقبل next the Smiths عائلة Smiths will not be سوف لن تكون not نقول will not or won't will not be in England سوف لن تكون في إنجلترا next January شهر يناير المقبل. المثال الأخير the last example عندنا سؤال وقد يأتي في الامتحان سؤال James attend يحضر the conference المؤتمر غدا tomorrow هل سوف يحضر إلى المؤتمر غدا will James so بالنسبة للجملة الإيجابية ده positive form نقول James will attend سوف يحضر لكن عندما نقوم بالسؤال نبتدئ ب will we start with will زائد الفاعل the subject زائد الفعل will James attend the conference هل سوف يحضر إلى المؤتمر غدا. عبارة the expression tomorrow هي التي دفعتنا إلى أن نستعمل will plus verb future simple. بالنسبة للزمن الموالي next والأخير the last tense it is about the form in which you have في هذا شكل هذا الزمن نجد will have دائما will have ملتصقتان will have زائد past participle الفعل past participle وتحدثنا مسبقا عن معنى the past participle. بالنسبة للاستعمال نستعمله we use it for actions بالنسبة لأفعال that will be finished التي سوف تنتهي before some point in the future قبل زمن معين في المستقبل ستنتهي قبل زمن معين يعني قبل أن ينتهي ذلك الزمن سوف يكون ذلك الحدث أو ذلك الفعل قد أنجز وقد تحقق. also to express للتعبير عن شيء نحن متأكدون منه بأنه سوف يقع قبل نهاية ذلك الزمن في المستقبل that an action was completed سوف تكون قد انتهت قبل ذلك الزمن في المستقبل before some point in the future. بالنسبة للإكسبريشنز عندما نرى عبارة by زائد time زائد وقت أو عبارة in a short time in 2 days time في يومين من الزمن in 3 years time عندما نرى هذه العبارات by plus time نستعمل will have زائد past participle وهذا الزمن نسميه the future perfect المستقبل الممتاز the future perfect. so ماذا نستعمل future perfect نستعمل will have دائما ملتصقتان زائد past participle زائد past participle. ثم في الجملة نجد عبارة by plus time by 2026 يعني من هنا إلى سنة 2026 we will have finished سوف نكون قد أنهينا شيئا or in a short time في وقت قصير or in a 2 days time in a 3 days time in 3 years time etc. أمثلة examples or exercise تمرين put the following verbs in the correct tense in the future perfect. so by 9 o'clock عندنا عبارة هنا by زائد وقت فعندما نرى عبارة by زائد وقت نستعمل will have ملتصقتان زائد past participle هذا regular نستعمل ed وإذا كان irregular نستعمل القائمة the list الخانة الثالثة the third example. the next example عندنا مثال ثاني المثال الأول many students كثير من التلاميذ will have finished سوف يكونوا قد انتهوا من إنجاز التمارين by 9 o'clock يعني من هنا إلى الساعة 9 يعني قبل أن تكتمل 9 سوف يكونوا قد انتهوا من إنجاز التمارين.
In 2 days time يعني في مدة يومين، من هنا إلى يومين، مدة يومين. We will have gone سوف أكون we will have gone back home. We will have gone back home سوف نكون قد عدنا. go back home سوف نكون قد عدنا إلى المنزل. يعني من هنا إلى يومين سوف نكون قد عدنا إلى المنزل. يعني عندما ينتهي اليومان، قبل أن ينتهي اليومين سوف نكون قد عدنا إلى المنزل. لماذا استعملنا will have زائد past participle؟ عندنا عبارة in time, in 2 days time, etc. Next example, my brother returned from the trip. سوف يكون قد عاد من السفر من هنا إلى الساعة 7 by 7 o'clock. So لماذا استعملنا will have زائد participle؟ لأن عندنا هنا by plus time by 7 o'clock. Okay. ممكن أن نبتدئ بها وممكن أن نكتبها في نهاية الجملة. المثال الموالي the next example by November يعني من هنا إلى November شهر November we will have plus past participle a new apartment. سوف نكون قد اشترينا منزل جديد. يعني قبل أن يأتي نوفمبر، يعني من هنا إلى نوفمبر، يعني قبل أن يأتي سوف نكون قد اشترينا شقة في باريس in Paris. Okay. So يعني هنا سوف نشتري شقة وعندما يأتي شهر نوفمبر سيجدنا قد اشترينا الشقة. That's the point. هذه هي الفكرة. The last example by the end of next year مع نهاية السنة المقبلة we will have studied English سوف نكون قد درسنا الإنجليزية لمدة 3 سنوات for 3 years. يعني من هنا إلى نهاية السنة قبل أن تأتي نهاية السنة المقبلة سوف نكون قد درسنا الإنجليزية لمدة 3 سنوات. We will have studied English for. إذن هنا يجب أن ننتبه إلى العبارات. We have to care about the expressions future perfect. So كل ما قمنا به الآن all the tenses that we have seen جميع الأزمنة التي رأيناها يعني هم عند امتحان السنة الثانية بكالوريا الامتحان الوطني يقومون بخلط هذه الجمل. نحن يعني أعطينا أمثلة لكل زمن، فعندما نقوم بخلط هذه الأزمنة نأخذ مثال من هنا ومثال من الزمن الآخر and another example from the other tense and another example from the other tenses. So نأخذ أمثلة من كل زمن، مثال من كل زمن، فنجمعها في تمرين واحد. فهذا الذي يقومون به في الامتحان. Okay. هذا كل ما لدينا بالنسبة This is all about mixed tenses يعني الأزمنة المختلطة. Thank you so much for watching. شكرا على المشاهدة and see you next time إن شاء الله for another lesson. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.